سبحان الله مخلي الطيور داخل القفص لفترة طويلة. أول ما فتحت الباب عليهن على أساس يطلعن شوية ويتمشن وياكلن، أول شي يسوينه قامن مثل ما تشوفون الحين يتمرغم بالتراب على أساس إنهن يتنظفن ويتسبحن. سبحان الله، يعني إن النظافة ما فقط مقصورة على الإنسان، أيضا على الحيوان والطير. شوف ما شاء الله كيف.